السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ اخباركم ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض الكريب بطريقة سهلة. هنعمله مع بعض ان شاء الله في البيت. انضف بكتير طبعا من اللي بره، وبمكونات متوفرة في البيت. يلا بينا نشوف المكونات وهنعمله ازاي مع بعض. عندي بيضتين بدرجة حرارة الغرفة، و3 كوبايات من اللبن. ممكن تحطي كوباية ونص مية، كوباية ونص لبن. معلقة صغيرة من الملح، نص معلقة صغيرة من الفلفل، معلقة كبيرة بيكنج باودر، وكوبايتين ونص من الدقيق. في بولة هنزل بالبيضتين، تمام، وهحط عليهم الملح والفلفل بالشكل ده، وهنزل ب3/4 كمية اللبن اللي عندي، وهضرب كويس جدا بالمضرب بالشكل ده، تمام. وهحط تلت كوباية من الزيت، تمام. ما عندكيش مضرب يدوي ممكن تعمليه في الخلاط، مفيش اي مشكلة. هحط بقى معلقة البيكنج باودر على الدقيق، وهكمل ضرب، وهنزل بكمية الدقيق تدريجيا على خليط البيض واللبن، وهضرب كويس جدا بالمضرب زي ما اتفقنا. لو ما عندكيش مضرب كهرباء اعمليه في الخلاط. وحطيت شوية لبن من اللي كانوا باقيين من الكمية اللي عندي بالشكل ده، تمام، لحد ما يبقى القوام عندي بالشكل ده. عشان اتاكد بقى ان مفيهوش اي شوائب او اي تكتلات، هصفيه كويس جدا بالشكل ده، تمام. هنا انا قربت اخلص الكميه كلها، وهسيبه بقى على جنب يرتاح نص ساعه. عندي صينيه بقى على نار هاديه، انا نزلت بكبشه من الخليط اللي عندي، تمام، وميلت الخليط في الصينيه بالشكل ده لحد ما اتفرد في الصينيه كلها. هسيبه بس دقيقه لحد ما الجوانب الاقيها لمت معايا، وهقلبه على الناحيه التانية بالشكل ده. بعد ما الناحيه التانية احس ان هي احمرت بالشكل ده، هطلعها. هعمل معاكم واحد كمان، نزلت بكبشه من الخليط، وهميل الصينيه بالشكل ده، تمام. وهسيبه لحد ما اللون يتغير والاقيه لم معايا من الجوانب كده بالشكل ده، تمام. هقلبه بقى على الوش التاني لحد ما احس ان هو احمر بسيط بس، تمام. بعد كده هشيله، هخلص الكميه كلها، وبعد كده هاخد اول واحد وهحط فيه جبنه موتزاريلا في التلت كده بتاع الكريبايه. ودي فراخ زنجر انا عملتها، تمام، وقطعتها بالشكل ده. حطيت بقى شرايح من الفلفل، تمام، وهحط رشة كده من الجبنة الرومي. بعد كده شوية كمان من الجبنة الموتزاريلا. هطبق بقى الكريباية لنص، وهجيب النص اللي فاضل بالشكل ده، وهضغط عليه لحد ما احس ان الجبنة ساحت. هقلبه على الناحية التانية بالشكل ده. هعمل معاكم واحد كمان، ده جمبري مقلي، تمام. حطيت تحتيه جبنة موتزاريلا، وبعد كده شرايح الفلفل، ورشة من الجبنة الرومي، وعليه جبنة موتزاريلا وكاتشب بقى ومستردة ومايونيز، تمام، بالشكل ده. ده بقى شاورما. خلي بالك وانتي بتعملي علشان ما تتلسعيش. حطيت شرايح الفلفل كده والجبنة الرومي والجبنة الموتزاريلا. حبيت بس اوريكم الحشوات اللي ممكن نعملها بيه. حطيت كاتشب بقى ومستردة، اللي مش حابب المستردة مفيش اي مشكلة. هوريكم بس طريقة التطبيق تاني بالشكل ده. وعندي برضو واحد برجر زي اللي كنا عاملينه مع بعض قبل كده، وهسيب لكم لينك البرجر في صندوق الوصف بالشكل ده. طبقت الكريبايه بقى وسبتها دقيقه كده لحد ما الجبنه تسيح، وهقلبها على الناحيه التانية. وبألف هنا وشفا.
يا رب يكون الفيديو عجبكم والوصفة عجبتكم. لو عجبك الفيديو لايك وشير، وما تنسيش تعملي اشتراك علشان يوصلكم كل جديد. متشكرة جدا لتعليقاتكم الجميلة دي اللي دايما بتشجعني.